السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا احلى اخوات في الدنيا؟ بصوا بقى، النهاردة كده جاية لكم بحاجة كده جميلة، تنفع فطار وتنفع غدا وتنفع عشاء. على السريع كده هنعمل مع بعض بيض بالسجق للفطار. احنا كنا الصبح وطبعا زهقنا من الفول والطعمية، فقلنا نغير بقى ونعمل معاكم كده السجق الجميل، جاي فريش كده من اسكندرية. بصراحة انا ما بستخدمش الا ما بستخدمش الا بتاع اللي هو الاسكندراني، بجيبه من اسكندرية. يلا بقى نشوف احنا هنعمل ايه. بصوا، انا اول حاجة نزلت بمعلقة سمنة كده، وبعدين خرطت طماطمايه ونص قرن فلفل حامي، ورحت نازلة بيهم اديتهم تشويحة. وبعد ما تشوحوا كده ونزل الصوص بتاع الطماطم، رحت نازلة على طول بالسجق بتاعنا. السجق ده حوالي 4 وحدات سجق بس. فضلت اشوح فيهم كده، هفضل اشوح فيهم لغايه ما السجق بتاعي يسرد الماده الدهنيه اللي بتبقى موجوده فيه، زي ما انتم شايفين كده. لازم اديله تشويحه حلوه قبل ما انزل بالبيض. عندي بقى هنا بيضتين، حطيت عليهم فلفل وملح وضربتهم كده بالشوكه، وبعدين انزل بيهم كده بقى على السجق بتاعي زي ما انتم شايفين كده، واديها تقليبه واسيبهم بقى على نار هاديه لغايه ما يبقى قرص معايا. زي ما انتم شايفين خلاص كده هو بدأ يدخل في السوا، وهقلبه في طبق كده بالشكل الجميل دوت. حاجة كده تفتح النفس ولذيذة جدا. يلا بقى جربيها، ان شاء الله هتعجبك الوصفة. حطي لايك جميل وكومنت حلو، وربنا يسعد ايامكم يا رب. يلا اشوفكم على